بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه إنا أنزلناه إنا أنزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر في ليلة القدر وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما ليلة القدر ما ليلة القدر ما ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر خير من ألف شهر خير من ألف شهر تنزل الملائكة تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح والروح فيها بإذن ربهم فيها بإذن ربهم فيها بإذن ربهم من كل أمر من كل أمر من كل أمر سلام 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 هي حتى مطلع الفجر هي حتى مطلع الفجر هي حتى مطلع الفجر هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم.